يعني اكيد ما عندك مشكلة اذا بروح؟ قلت لك لا ما عندي. قلت لها شو؟ شايفك متضايقة، في شيء؟ قلت لك لا ما في شيء. وجرب مد ايدك على طوبة الباب وبيطلع في اشياء واشياء، وعتبك على اللي بيستوعب شيء. بينتكت الارشيف من يوم ما تعرفنا على بعض لهلا. لا وشو؟ انا ذاكرة سمكة، يعني ما بتذكر شيء من شيء. ليش بقى هي دائما لازم تقول لا قبل ما تقول ايه، وتقول ايه قبل ما تقول لا؟ لك شو هالتركيبة هي؟ انت ما توتر يعني؟ لك انت مين هذا الحمار اللي بيروح لعندك على العيادة بيدفع لك مصاري مشان تعالجه؟ ما امرك. لا ومالك اخلاق ترد؟ قصة الي اخلاق. بس انا بستغرب من الناس اللي بتضل بتلف حوالين المشكلة أكثر من 20 سنة، وبتستغرب من سلوك الآخر تجاهها، أو من المشاكل اللي ما عم تتغير بنفس الحدة. يعني أنت فينك تفهمني شو اللي تغير لحتى يتغير سلوك بسمة تجاهك أو سلوكك تجاهها؟ بتستغرب؟ هي بحاجة اهتمام، هي فقدت الثقة فيك يا بني آدم، إنك تكون مهتم، فعلا مهتم. إحساس الواجب إحساس مهين لمشاعر المرأة. بدك تحاول ترجع الثقة بيناتكم. أخي هو الزواج بحد ذاته عملية تحويل هي المشاعر لواجبات. طيب ممتاز، يعني أنت حاول بال40 سنة اللي جايين إنك تقنعها. يعني بضل الوضع عند المرأة مختلف، شو؟ هي بتضل تطلب من الرجل إنه يرجع لنفس المشاعر من اللحظة اللي تعرفوا فيها على بعض. ليك يا ورد، ما عندها هي القصة. شو يعني هي ما لها مرة؟ أنت بتعرف حياتها لورد منيح؟ لا بس بعرفها. لا لا أنت ما بتعرفها، بتعرفها منيح. تشرب؟ يعني المنيحة بدها سؤال، بس أنت على أساس ما بدك ترجع للكحول. إيه على أساس كنت متوقع إنه الحياة تكون أقل حقارة معي. لا والله عن جد. هلا ليه الرجال بيفقد اهتمامه بينما المرأة بتضلها على ذات الوتيرة؟ طبعا هي ولا بمرحلة بتكون عم تهتم فيك، هي عم تهتم باهتمامك فيها. لك لأنه الرجال بيكون عم يطلب من المرأة جنس بس، okay؟ فبيعطيها عاطفة ليوم العاطفة، بعدين بيتجوزوا، بيخلص الشغف. شو بدي اهتم فيها بقى؟ يا سيدي طلعنا معك جنس عاطل، الله يعزك. هيك بيشربوا الكحول يا بني ادم؟ الكحول بده زمن. حضرتك مكتئب بس باتيكيت. ما بدك تروح بقى يغير الجو. خذ معك هدية لمرتك، لا تاخذ ورد، لأنه غالبا النسوان بيكونوا عافوا حياتهم من الورد، أساسا ما بذكرهم غير بالمشاكل. هلا أنت ما دامك بتعرف كل هي التفاصيل، ليش طلقت؟ وقت عرفت هي التفاصيل ندمت إني طلقت. يعني أنت هلا عم تحاول تعاقب حالك، تنتقم من حالك. لأي ساعة بقى يعني أنت؟ كمل معروفك واقترح شي هدية. بعتقد بهالوقت ما فيك تاخذ لها غير بقت خضرة من سولال. يا سلام، ها صار في اكل طبعا. اجت لونا. شو هاي؟